مرحبا، شلونكم؟ اخباركم؟ طالعين على المطار ودنودع البيت حاليا. بعد خلاص انا ما راح اجي هنا، مروان راح يجي. سالتوني بخصوص انه انا راح ابيع شقتي لو لا. عارضتها للبيع، وبس يجي ان شاء الله نصيبها اكيد راح نبيعها، لانه ما ناويين نرجع مرة ثانية هنا. غرفة الاولاد راح تبقى، راح نطيها. اكو ناس رايديها وقلت لهم ان شاء الله نعطيكم اياها. فاليوم احنا مو راح نسافر، فالشركه اليوم تجي ان شاء الله تسحب الاغراض كلها تنقلها. واللي هنا بس حبيت انه تشوفون وياي انتم هم اخر مرة البيت، اخر نظره. شربتوا مي؟ هذا البطل الصغير اخذوه، اكو بجنطه السراج مي، تردين؟ هسه انطيك. وبس شلنا الطباخ من مكان البارحة كله شلنا، وهاي رنو ميونه جهزوا للسفر. نظر السيارة جوا، مروان يقول للبنات، يقول لهم روحوا ودعوا هاي الشجرة المهلوس، ما حد راضي يروح يودعها. يا هلوسه، امشي وانت شجرة مهلوسه، امشي. شجرة. شنو؟ ليش ما تعجبك؟ هم شنو باقي بس خشب منها. سراج البحر يقول له تفيد. سراج بحر، سراج يقول له ودع الشارع الشقة، شو يقول؟ يقول احنا هاي ما سويت انا الشقة، ما سويت. الشقة الحمراء، يعني ذيك فيها ذكريات اكثر. ها راح تروح. مثل المتابعين، هذا سراج، المتابعين يقولون الشقة الحمراء كانت ذكرياتنا وياك. يلا بعدين ودع. صح. متضامن وياكم بنات. صح ماما، الذكريات هناك هواي. انت وين لحقتي؟ كنتي صغيرونه. صغيرة، انت ما كنت بالدنيا اصلا. كله ميت هذا الزرع. تعالوا منا، تعالوا. صبغ، ريحة صبغي. تعالي ميان. عصير. تمام. ماما، تجاوب يا شكل. ها؟ تجاوب يا شكل. اجرب غير شكل. شنو ها جوازك؟ ماما. ختمنا وكملنا ها. ماما، جابوا يا شكل. شنو تريدين؟ مندي؟ ماما، جابوا يا شكل. اي، تريدين مندي؟ لا، كباب. كباب؟ ريناد تقول كباب. ماما. هاج هاج. شنو تريدين؟ احكي. شفتي صار نفس عيوني. تعرفي شنو؟ شنو اعرف؟ شنو اعرف؟ ناقت؟ صدق تمرتي ناقت، شو بابا ما سوالك؟ ما يفيد. ما تريدين هسه؟ تريدين؟ ها مروان؟ بس احنا يجي ما تعال. تعال. آخر موقف. هاي يعني. هاي. روحي يم رنو. Bye bye سامسونج. كانت تدور على الفستق. هياته جدو، هياته. صحي صحي. اللقاء المميز. شلون شافوا؟ يا حبيبي الحين انا جيت للبيت الكبير. شلونك بابا؟ هلا بابا. بيبي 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 بيبي. افتحي لي البيت الكبير. قلعاني قلعاني. ماما اشترت لي، تمام بعدني ما رايحة البيت. جابت لي صابات اثنين نفطية، قالت خاف تحتاجيهم بالفترة الأولى. وهاي باعوها يابانيات أصليات. شفتهن عند ماما والله صراحة أني كلش زينات، فقالت لي ماما أنا دزتك من عندهن. عاشتي لك يوم. باعوا خليت الجنط هنا هم، إن شاء الله راح نشيلهن هسه. مال النفط إنه خلاص. باعين هاي تطفين وتعلقين، هاي اكو هنا اصبعنا يفوت، شفت اكو فسحة. لا مو فسحة، ذراع وينه؟ هذا tape ما ينشق، ما ينشق اكو tape. ذراع. ماكو ذراع. اكو ذراع. هذا اي صاعد اكو ذراع مو- صاعد. ماكو. اي صاعد. هذا اذا صعديها اي. طف تنصى، اذا تنزليها تعلين الفتيله. العكس. عملية عكسية. اي فهمت. اي لانه اذا تنزلين لي جوا تصعد تصعد الفتيله. الفتيله. اي هالشكل. يعني مو هيجي تتذكر لا، القديمة. لا، ذراع صعدة. فهم ذكرتها. وقلنها بيها وفتيلتها بيها. هاي الثانية رصاصية. صباح الخير بنات، اخباركم؟ اجيت اليوم الثاني ما نمت اصلا، شوفوا مبروك النجاح. اصلا ما نمت البارحة، مباشرة قعدت رحت على الاجازة، حتى هدوم ما طلعت جدد من الجنطه. عندي امتحان اجازه سوق عراقية، فاجيت طلعت امتحانات هسه بالحاسبه، اخذت 90 شاطر شطور، وهسه جيت على السيارة ان شاء الله هسه راح اسوي. Wow اجراءات سهلة كلش، الموضوع يكلفكم بحدود 100,000 دينار هيجي. هاي ساحة الاحتفال ساحة الاختبار. هسه يمتحن اكو واحد مقابلنا. خلصت ورجعنا، ما طولت تقريبا ساعتين بالضبط، واخذت الاجازة اللي وقعت من ايدي. هي طلعتها هسه تقريبا طولت بيها ساعتين. الاجراءات بسيطة مو كلش معقدة، يعني حتى ما تطولون لان صاير منظمة، ما بيها هوسه ما بيها هيك. فقلت خليني اروح واجي على السريع. طلعت الساعة 8، اخذت موعد من منصة اور قبل يومين، والحمد لله والشكر. اخذت الموعد وكملت وخلاص اخذت الاجازة. باعوا انا كلش احب التزم بالاشياء النظامية، يعني اذا كانت عندي هوية لازم اطلع هوية، اذا كان عندي اي معاملة ما احب ما يكون عندي يعني اشياء تكون رسمية وهيك. فالحمد لله والشكر طلعناها على خير وفضلت. بنات هذا كمية جدا قليلة، اللي يريد يطلب من السيروم. ال mask خلص ما عندي، بس السيروم يجنن. هاي العلبة الثانية شربتها بتول من البارحة اليوم. لا راح تسرقها. حطي هناك البابا. اي هسه يجي، هسه حيجي. بتول اليوم ايش خلصنا من رقبتها. سويت لها شعرها بعد السيروم. بيطلب ال package كامل سعره 15,000 دينار وخمسة توصيل كل محافظات العراق، يصير عليكم ب20. هذا الكريم اساس ال foundation، okay، package كامل راح اخلي لكم الصورة مالته هنا تقدرون تشوفوا كل شي بيه، ب10 ايتمات، ويجيكم جل بني وياهم هدية. هاي اللي يحب الحمر مال ديور، هاي بالضبط تشبه الحمرة مال ديور. احسن ما تخلون 150 الى 200 دولار بس على مود تشترون حمر ديور، فهاي البديلة للحمرة. طبعا انا بنات مدمنة مدمنة مال هاي الحمر، تشوفون؟ تمام. هاي الطلبية الجديدة، قلت على مود لا تخلص الالوان طلبت بعد الوان غير هذني الالوان اللي عندي هنا، وطلبت هذا وحشوفكم اياه. باعوا، هذا تجي هيك العلبة مالته. بنات هاي تشوفوها، هاي ضالة من عندها كم قطعة أخيرة، عبالك سماعات مال ايفون. هنا عندكم هذا ال lip tint، وهنا وياها ال gloss اثنين عن مخمل قطن. بنات هذا قطن. ضالة عندي هاي اللون، ضال عندي هذا اللون الثاني. هذه هاي النوعية، okay، مال لعابات. هاي النوعية الثانية اللي تخلون من عندها، هذه سعرها 7000 دينار، وهذه سعرها 8000 دينار، وعندكم الكريم الأساس سعره 15، وهذه سعرها 10,000 دينار، lip tint وياها gloss. وهاي الحمر إن شاء الله راح تنزل، هسه أعطيكم أسعارها. وهذا طبعا ال foundation يجي وياه ثاني احتياط، هذا اثنين يجي، واحد هنا من يخلص تعال تخلون الثاني. كلش حلوة، الأسعار واضحة قبالكم. وهذا محبوب الجماهير بعده موجود، ال primer اللي يخبل، عبارة عن لحم ناعم soft، كلش حلو للبشرة. ولا تنسون ال package مال ميك اب سعره 15 وخمسة توصيل كل محافظات العراق، ويخبل بنات. ان شاء الله يوصل لكم تستلموه، وراح يكون هذا هو اخر شيء بالعروض لانه بدأت تخلص الكمية.